هم فرجا. مراد وين راك؟ شارجيت لي 100,000. يما شريت قلب اللوز في الحومه وراني جاي. حقا كيفاش درت هذاك الدعاء؟ شحال عجبني. حاجة سهلة، اعطيني تليفون. يما ما قلتلكش موبيليست متعمره كل يوم وتقدري تربحي. الله اكبر الله اكبر يا رحمن. الو، انت تان عندك الدعاء، عيط لك باش نقول لك. ايه وراتها لي بنتي سميرة، ان شاء الله نربحوا عمره ونروحوا كيف كيف. ان شاء الله. ضيوف الرحمن تعود في الطبعة الثانية مع نغمة ليموبيليس. تقدروا تربحوا عمرة كل يوم طيلة شهر رمضان. شكلوا étoile 680 dièse وحملوا الأدعية والأناشيد مجانا. موبيليس، معا نصنع المستقبل. هاي فتيحة، على بالك بلي جيلالي ورانا جات وعيسى راح قال للأستاذ عليها. شوالا قاعد الشي راه صاري وانا ما على باليش. فتيحة، حياتك معمرة قرعيج وحاكمة كاع ال réseau تاع كلاسة ودروك ما راه بالك بوالو. مالك راحت لك la connexion؟ بارطاجي لك موبيليس وشبعي انترنت. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. كويتر. واش غصك؟ واش غصك؟ اسمح لي. عسكتونا بالعمي شولا هذا ودني راه تصوني. عاودي غير عطست ما وراكي حاسبتني غادي ننقل بالعطيسو. عشا ولا هذا شبيبة بطرشونا، هضروا بشوية. ودني جماعة ودني. كل واحد يقابل ورقته، واللي يشوفوا دار حركة ولا كاش تشويش الطبلة تاع ودنه نطرطقها له. وين ماشي وين؟ تصوني استاذه لا؟ Where is your paper؟ هذيك ودنك راهي تصوني من تاعها ولي بلاصتك. Your place. طروشتيني استاذه، حبس علينا الحصة بن عمي، قتلتينا بالزقا. ايمان عاد شوية. واش نعطيك؟ شوية. استاذه مالكي ما درت والو. جيلالي come here. ما درت والو استاذه. جيلالي come here. Open your hand. كيف هادي open your hand؟ هادي تاع بزوز، هادي كانوا يديروها لي ملي كنت صغير، هادي الضربة هادي استاذه. Open your hand and shut your mouth. صاي استاذه والله صاي، سمحي لي صاي صاي، سمحي لي، I'm sorry صاي والله صاي. Your place. نقول لك حاجة استاذه، هذا. خويا مختار مالك؟ شون انا راك غابن عمرك هكاك علاه. خليني نبارطاجي لك موبيليس وجمع انترنت. قدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. خلال شهر رمضان الكريم موبيليس رايح يعيشكم الحركة مع ألعاب موبيليس ستور. حملوا كل الألعاب بكل حرية. زيادة على هذا موبيليس يهدي لكم الاشتراك مجاني. للاستفادة سجلوا على store.mobilis.dz. عرض خاص صالح دوال شهر رمضان. موبيليس، معا نصنع المستقبل.